Dear students of second year prep, welcome to a new episode of your program مدرسة على الهواء. طلاب وطالبات الصف الثاني الاعدادي، اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم مدرسة على الهواء. النهارده هنناقش مع بعض اول شابتر في الريدر بتاعتنا او في القصة بتاعتنا في السكند تيرم، اللي هي التايتل بتاعها ذا ريد هيدد ليج. ذا ريد هيدد ليج اللي هي معناها عصبة ذوي الشعر الاحمر. طبعا القصه دي بندرسها في الترم الثاني، واحنا عارفين ان احنا الترم الاول كنا بندرس قصه اخرى اللي هي كان اسمها روبنسون كروسو. طبعا القصه كده زي ما باين من التايتل بتاعها الريد هيدد ليج، ان هي بتحكي عن يعني ممكن نصنفها نقول عليها ان هي ديتكتيف ستوري، يعني قصه بوليسيه. ديتكتيف ستوري، قصه بوليسيه. هنعرف في البدايه كده بعض الانفورميشن عن الاوثر المؤلف والباك جراوند او الخلفيه بتاعت الاحداث اللي اتكتبت فيها القصه. يلا نبدا مع بعض كده. This is the title The Red-Headed League. اول حاجه هنتكلم عنها the author اللي هو المؤلف. النيم of the author is Sir Arthur Conan Doyle. Sir Arthur Conan Doyle ده الاوثر بتاع القصه. He lived from 1859 to 1930. دي البيريود اوف تايم او الفتره الزمنيه اللي كان عايش فيها كونان دويل، اللي نعتبرها اللي هي the 19th century القرن ال 19 and the 20th century وبدايات القرن العشرين. كونان دويل was born in Edinburgh UK، يعني هو اتولد في ادنبرا UK اللي هي United Kingdom. He studied to be a doctor but he also liked writing stories. لازم نعرف الموضوع ده. كونان دويل اساسا كان بيدرس الميديسن اللي هو الطب، but he was يعني fond of writing stories. كان هو مغرم بكتابة القصص زي اي شخص ممكن بيبقى بيدرس حاجة ولكن عنده another hobby، هواية بيحبها. طيب شوف مع بعض. he became a doctor and a writer. اصبح طبيب ومؤلف. He was famous for the character he invented called Sherlock Holmes. دايما كونان دويل بقى كان عمل سلسلة كده من القصص، وكان البطل بتاعها دايما شخصية هو invented it، يعني اخترعها أو ابتكرها، اسمه شارلوك هولمز. طب يا ترى ايه مناسبة ان كونان دويل اخترع او ابتكر شخصية شارلوك هولمز؟ نشوف كده مع بعض. شارلوك هولمز was a detective. شارلوك هولمز كان في القصص بتاعت كونان دويل كان عبارة عن محقق أو مخبر سري who lived at 221 B بيكر ستريت in لندن. كان دايما بيطلع مقيم في العنوان ده in لندن. He solved lots of crimes and mysteries. وناخد بالنا من بعض الكلمات اللي هي بالنسبة لنا new vocabulary. He solved lots of crimes and mysteries. يعني شارلوك هولمز في القصص بتاعته كان دايما solve يعني بيحل، كرايمز اللي هي الجرائم، وميستريز اللي هي الحاجات الغامضه. السيتنج بتاع القصه او اللي هو المكان واحداث كانت بتحصل في انهي موقف؟ At the time of the story England was becoming a rich country. لازم نعرف الباك جراوند دي. في الوقت اللي اتكتبت فيه القصه دي انجلاند كانت بتتحول لدوله غنيه. Many people were living in cities but many people were so poor so there was a lot of crimes. ناخد بالنا بقى من الموضوع ده مهم جدا. Many people were living in cities. احنا دايما عارفين من مظاهر التطور والتحضر في البلاد ان الناس تنتقل لان هي تعيش في المدن cities الكبرى. فطبعا بقى مع تحول الدولة الى دولة غنية، رغم ذلك many people were so poor، كان في ناس فقيرة جدا. So there were a lot of crimes. فانتشرت الجرائم. انتشرت الجرائم في المجتمع الإنجليزي. The theme، الفكرة بتاعت القصة إيه؟ دكتور جوزيف بيل اللي هو كان دويل's professor at university gave Conan Doyle the idea for Sherlock Holmes. نوضح كده مع بعض النقطة دي. احنا قلنا إن كونان دويل studied to be a doctor، كان بيدرس عشان يكون طبيب. فات ذا فاكولتي اوف ميديسن في كليه الطب اللي هو كان بيدرس فيها كان عنده بروفيسور اسمه دكتور جوزيف بيل. هي واز ا بروفيسور اند ا دكتور. طبعا هو كان ما دام بيدرس في كليه الطب يبقى هو استاذ جامعي وايضا كان بيعمل كطبيب. دكتور جوزيف بيل had something that
كونان دويل يوزد ات. يعني دكتور جوزيف بيل كان عنده كده حاجه، موهبه كده، تالنت كده، ان هو كان دايما يقدر يعرف معلومات عن البيشنت، عن المريض اللي رايح له، باي observing him، عن طريق الملاحظه. يعني من غير ما الشخص يخبره معلومات، هو عن طريق ملاحظه حاجات معينه، لايك ذا بيرسونز كلوز، الملابس، ذا بيرسونز هاندز، الايد بتاعت الشخص، ذا بيرسون appearance، المظهر، فيس، هير اند سو اون. يعني كان عنده حاجه اسمها استنتاج المعلومه، او بنقول عليها deducing information by observing other people. deducing اللي هي الكلمه دي ناخد بالنا منها. deduce، to deduce mean to work out، يعني بتساوي كلمه work out اللي هي معناها ايه بقى؟ يعني استنبط او استنتج information by observing، او نقول عليها observation اللي هي الملاحظه. يبقى دلوقتي القصه قايمه على فكره ان كونان دويل اللي هو الاوثر بتاع القصه او مؤلف القصه، خد الفكره اللي كانت عند دكتور جوزيف بيل which was that he deduced information from his patients by observing them. احنا قلنا انه كان بيستنتج معلومات عن المرضى عن طريق الملاحظه. فطبعا لما كونان دويل بدأ يهوى الكتابه، خد الفكره دي وحولها الى شخصيه شارلوك هولمز، اللي هو الشخصيه اللي ابتكرها وعمل قصص كتير جدا. and the hero of all his stories was شارلوك هولمز. كان البطل بتاع القصص بتاعته هو شارلوك هولمز، فاعطى له نفس الخاصيه. طيب شارلوك هولمز هيستنبط معلومات من مين؟ from criminals. طب وعن ايه؟ about crimes. يبقى احنا قلنا ان جوزيف بيل deduced the information about ايه؟ patients. جوزيف بيل اللي هو كونان دويلز بروفيسور ات يونيفرسيتي كان بيستنتج المعلومات عن طريق من المرضى. لكن شارلوك هولمز كان بيستنتج المعلومات فروم ايه بقى؟ كريمينالز، فروم فيكتيمز، الضحايا بتاع الحوادث، او نقول about crimes in general، عن الحوادث او الجرائم بوجه عام. فدكتور جوزيف بيل دويلز بروفيسور ات يونيفرسيتي gave Conan Doyle the idea for Sherlock Holmes. دكتور بيل could work out information about his patients by observing them. زي ما قلت لكم ان دكتور بيل كان بيستنتج المعلومات عن المرضى عن طريق الملاحظه. فشارلوك هولمز برضو deduces information about crimes in the same way. وشارلوك هولمز اصبح عنده في قصص كونان دويل نفس الخاصيه دي، انه يستنبط معلومات عن الجرائم بنفس الطريقه. كده يبقى احنا قلنا لكم الانترودكشن الهامه جدا، عرفنا منها الاوثر كونان دويل، عرفنا منها السيتنج، عرفنا منها الثيم، الفكره الرئيسيه، وايضا عرفنا الباك جراوند عن الاوثر اللي هو كونان دويل and how he was influenced، يعني ازاي هو كان متاثر by his professor at university دكتور جوزيف بيل. طب ايه وجه الشبه بين جوزيف بيل وشارلوك هولمز؟ ان جوزيف بيل deduces information about patients، كان بيستنبط معلومات عن المرضى by observation، عن طريق الملاحظه. شارلوك هولمز deduces information about crimes، برضه كان بيستنتج معلومات عن الجرائم by observing people. طيب نبدأ مع بعض كده نشوف الكاركترز. عندنا شارلوك هولمز، he was a famous detective who could solve crimes. طبعا هو famous detective، مخبر مشهور جدا بيحل جرائم. دكتور واتسون، دكتور واتسون، who was دكتور واتسون؟ دكتور واتسون ده كان هولمز فريند، كان في اغلب قصص شارلوك هولمز كان معاه صديق ليه اسمه دكتور واتسون. عندنا جيمس ويلسون، او بنقول دايما مستر ويلسون. who is Mr. Wilson or who is James Wilson? He had a small shop in London. ده شخص موجود في القصة وهنعرف طبعا عنه حاجات كتيرة. كان عنده محل في لندن. He wasn't rich، كانش غني. He had a red hair، ودي حاجة مهمة جدا ان جيمس ويلسون كان عنده شعر احمر. عندنا فينسنت سبولدينج، فينسنت سبولدينج او جون كلاي. خلينا كده في البداية نقول عليه فينسنت سبولدينج عشان ما نحرقش الاحداث، وجون كلاي دي هنعرفها جت ازاي قدام. He was Wilson's assistant. He gave himself a false name. يعني سبولدينج ده كان المساعد بتاع مستر ويلسون at his shop، في المحل. He gave himself a false name، يعني كان بيدي نفسه اسم مزيف.
مستر دانكروس. مستر دانكروس، مين مستر دانكروس ده؟ he was the manager of the red-headed league، المدير بتاع العصبة أو الشركة أو الجماعة بتاعت الشعر، عصبة الشعر الأحمر. بيتر جونز. بيتر جونز he was the most important policeman in London، ده كان شخص هنقابله قدام شوية، كان أشهر رجل شرطة في لندن، بيتر جونز. وعندنا مستر ميري ويزر. ميري ويزر. ميري ويزر اللي هو the manager of the bank behind Mr. Wilson's shop. زي ما هنعرف في الأحداث إن there was a bank behind Mr. Wilson's shop، كان في بنك خلف المحل بتاع مستر ويلسون. مستر ميري ويزر ده بقى كان المانجر بتاعه، المدير بتاع البنك. ننتقل مع بعض إلى chapter 1. main points، نقول كده زي ما عودناكم النقاط الرئيسية في الشابتر علشان كلنا نبقى عارفين أحداث القصة. دكتور واتسون visited his friend هولمز at his home in London. تبدأ القصة إن دكتور واتسون زار صديقه هولمز في بيته. هولمز was talking to a man called ويلسون. لقى هولمز بيتحدث مع شخص اسمه ويلسون. طيب هولمز deduced that Wilson was a leper. He visited China and did a lot of writing. ده موقف هام جدا جدا. لما مستر ويلسون راح لهولمز عشان يحل له لغز جريمه، مستر هولمز زي ما احنا لسه قايل لكم في المقدمه كان عنده خاصيه في القصص انه بيستنبط المعلومات بالملاحظه. فلما قعد قدامه مستر ويلسون استنبط منه 3 حاجات. He used to be a leper، قال له انت كنت بتشتغل عمل يدوي. You visited China، زرت الصين. And you did a lot of writing، يعني كان عملك انك تكتب كتير. وطبعا مستر ويلسون was very surprised، كان مندهش جدا. ليه؟ because everything هولمز said was true، كل اللي قاله له هولمز كان حقيقي رغم ان هو ما اخبروش بيه، لكن احنا لسه قايلين ان هولمز deduced information، بيستنتج او يستنبط المعلومه by observing other people، بالملاحظه. طيب مستر ويلسون had a small shop and his assistant Spalding told him about the job with the red-headed league. احكي لكم شويه عن مستر ويلسونز شوب. مستر ويلسون كان عنده محل but يعني not many people visited his shop، ما فيش ناس كتير او زباين كتير يعني بتروح المحل. so he was not rich، ما كانش غني. فسبولدنج، مين هو سبولدنج ما ننساش؟ his assistant، المساعد بتاعه. showed him an advert، وراله كده اعلان in the newspaper، قال له ان في شركه طالبه موظفين بس يكون عندهم شرط مهم جدا. ايه هو بقى؟ to have a red hair، قال له يكون عندهم شعر احمر. طب هل الشرط ده ينطبق على ويلسون؟ تمام، لان مستر ويلسون had a red hair، كان عنده شعر احمر. فمستر سبولدنج، طب ليه وراله الاعلان ده؟ او ليه مستر سبولدنج عايزه يروح يشتغل الشغلانه دي؟ maybe ربما to help him because he wasn't rich، عشان يساعده لان هو ما كانش يعني غني. او to get money to help him with his shop، يجيب فلوس تساعد المحل بتاعه يطوره اكتر او يخليه افضل. طيب مستر ويلسون had a red hair and that was the main thing to get the job. مستر ويلسون عنده شعر احمر وده الشرط الرئيسي للوظيفه. طيب سبولدنج توك ويلسون تو ذا ريد هيدد ليج، خد سبولدنج ويلسون ووداه عند الشركه عشان بقى زي ما احنا بنقول كده ابلاي فور ذا جوب، يعني يقدم على الوظيفه. They met Mr. Dankeros who told them about the job. راحوا لما هناك، ويمكن في موقف لما نقرا التكست طبعا بحرص هنعرفه ان مستر سبولدنج pushed past all the men who were waiting for the job. طبعا لما راحوا يقدموا في الوظيفه لقوا ناس كتير قوي واقفه تقدم. and all the people had red hair، كلهم عندهم شعر احمر. فمستر سبولدنج عمل موقف كده pushed past، يعني قاعد يزق الناس كلها او يدفعهم علشان يخلي مستر سبولدنج هو اللي يخش يقابل المانجر اللي هو دانكروس. يعني معناها ان مستر سبولدنج was careful about helping مستر ويلسون to get the job، كان حريص جدا ان مستر ويلسون يشتغل الوظيفه دي. قابله دانكروس اللي هو مانجر. طيب what was the job؟ ايه هي تفاصيل الوظيفه؟ The job was to copy information from a large encyclopedia into a book.
مستر دانكروس قال لويلسون الوظيفه اللي انت هتشتغلها هنا انك تكوبي انفورميشن فروم ا لارج انسايكلوبيديا انتو بوك. هجيب لك انسايكلوبيديا اللي هي موسوعه تقعد تنقل اللي فيها كله جوه كتاب تاني، يعني ينقل الكلام اللي في الموسوعه في كتاب طول الوقت. وقال له he wouldn't be able to leave the office between 10 and 2 o'clock. قال له ان انت هتيجي العمل او اللي بنقول عليها الوركينج اورز، ساعات العمل from 10 to 2، من 10 ل 2 كل يوم، يعني 4 hours a day، 4 ساعات في اليوم عمل. ولكن قال له على كونديشن، قال له شرط معين، you can't leave the office during the working hours. قال له اثناء ساعات العمل مش هتقدر تخرج خالص من المكتب. يعني هو حريص ان يخلي مستر ويلسون يبقى في المكتب طول ساعات العمل اللي هي 4 hours. طبعا مستر ويلسون واز سربرايزد، كان مندهش. ليه؟ لان مستر دانكروس ما سالوش اي معلومات. احنا عارفين لما حد بيروح يشتغل وظيفه بيتسال عن الاكسبيرينس بتاعته، الخبره بتاعته. وير ديد هي ورك، اشتغل فين، هاو ماني ييرز ديد هي ورك، اشتغل كام سنه. مستر دانكروس ما سالوش عن حاجه خالص، هو مجرد ان قال له ان انت هتشتغل from 10 to 2، من الساعه 2 until 2، وان انت you can't leave the office، ما تقدرش تغادر المكتب. وحاجه تانية قال له if you want you can get the job the next day، يعني قال له لو عايز تستلم الوظيفه من بكره. فطبعا the pay was for a lot of money. الاجر بقى، الاجر بتاع او المرتب اللي كان هيتقاضاه كان يعني فلوس كبيره، كان 4 باوندز ا ويك، يعني بالمعدل الزمن ده يعتبر مبلغ كبير. روس told هولمز that he could start to work the next day. قال له بكره ممكن تستلم العمل. طبعا زي ما قلت لكم ان ويلسون كان مندهش because he was not asked about his experience, his best work experience، ما سالش عن الخبرات ولا اي حاجه. ولكن مستر ويلسون زي ما احنا بنقول كده had to accept، كان مضطر يقبل. ليه؟ لعده اسباب. اولا ان هو الوركينج اورز were for few hours، كانت عدد ساعات العمل قليل، فهو يقدر يعني زي ما احنا بنقول كده يوفق بين شغله هنا وشغله هنا، عنده المحل بتاعه وعنده الاوفيس. الحاجه الثانيه the pay was a lot of money، الاجر كبير فممكن يساعده فعلا في حياته. الحاجه الثالثه ان هو طبعا كان بينطبق عليه الشرط الرئيسي ان هو he had a red hair. نشوف بقى مع بعض كده الاكسرسايز اللي على chapter 1. احنا عندنا طبعا سؤالين، عندنا الماتش وعندنا answer the following question. عندنا شارلوك هولمز، دكتور واتسون، مستر ويلسون، سبولدينج. وعندنا had a small shop in London was a clever detective was Holmes's friend وthe teacher was Wilson's. ودايما هتعرف تعمل ماتشنج مظبوط لو انت قريت التكست، لو قريت النص بتاع القصه كويس وعرفت معلومات عن كل الشخصيات. ودايما عايزين ننبه على حاجه، لما اوصل جمله او اوصل اسم بمعلومه لازم اكون متاكد هل المعلومه دي صحيحه من احداث القصه ولا لا. طب شارلوك هولمز يا ترى ايه اللي ممكن اوصله بيه من هنا؟ اقول اكيد كلنا عرفناها بقى لما حكينا القصه دلوقتي، was a clever detective، كان مخبر او محقق بارع جدا. طب دكتور واتسون اللي قلنا عليه ان هو صديق لهولمز، يبقى دكتور واتسون was هولمز's friend، صديق لهولمز. طب مستر ويلسون اللي هو ذا شوب اونر، صاحب المحل، يبقى المعلومه دي صح، had a small shop in London، كان عنده محل في لندن. سبولدينج، مين هو سبولدينج؟ was Wilson's assistant، يبقى كده المعلومه صحيحه اللي هو المساعد. نشوف ماتشنج اخر، شارلوك هولمز، دانكر روس، ذا جوب، نوت ماني بيبل. شارلوك هولمز برضو هنوصلها بمعلومه تتفق مع احداث القصه. شارلوك هولمز ماله بقى؟ could solve crimes، يعني ايه؟ كان بيستطيع حل الجرائم او يحل الغاز الجريمه. دانكر روس ده المانجر اوف ذا ريد هيدد ليج، قلنا المدير بتاع العصبه بتاعت الشعر الاحمر. ذا جوب الوظيفه اللي هيشتغلها شارلوك هولمز، سوري اللي هيشتغلها مستر ويلسون، was between 10 and 2 every day، قال له من الساعه 2 من الساعه 10 للساعه 2 يوميا. was between 10 and 2 every day. not many people، يعني ما فيش ناس كتيره visited Wilson's shop، مش زباين كتيره كانت بتزور المحل بتاع مستر ويلسون. ننتقل الى النوع الاخر من الاسئله اللي هو answer the following questions.
وانا بجيب لكم اسئله كريتيكال ثينكينج ومعاها برضو بعض الاسئله اللي تساعدني على فهم احداث القصه. What was Mr. Holmes clever at؟ يعني مستر هولمز كان بارع في ايه؟ He was clever at solving crimes and mysteries. زي ما قلنا كان بيحل الالغاز والجرائم. What was unusual about the red-headed league؟ ايه الشيء الغريب؟ احنا عارفين unusual الاوبزيت بتاع usual، يعني حاجه غريبه. ايه الغريب في الريد هيدد ليج؟ They employed men، وناخد بالنا employ يعني بيوظفوا men with red hair only. قال له الشرط الوحيد ان الشخص يكون بيمتلك شعر احمر. Why did Mr. Wilson accept the job؟ ليه مستر ويلسون قبل الوظيفة؟ Because he wasn't rich زي ما قلنا and the pay could help him and his shop. عشان هو مش غني والفلوس اللي يتقاضاها من العمل ممكن تساعده هو والمحل. Why was Mr. Wilson surprised when he was listening to Mr. Holmes؟ وممكن السؤال ده اخليه سؤال نقدي. اقول Why do you think Mr. Wilson was surprised when he was listening to Mr. Holmes؟ يعني ليه مستر ويلسون كان مندهش وبيستمع للمعلومات اللي قالها له ويلسون؟ Because everything Holmes said was true. كل اللي قالوه له صحيح. سؤال بقى critical thinking. Why do you think Mr. Spalding wanted Mr. Wilson to get a job at the red-headed league؟ ده سؤال مهم جدا. ليه سبولدنج كان عايز يخلي ويلسون يشتغل في الريد-هيدد ليج؟ ليه؟ Because he wanted Mr. Wilson to be out of the shop. Because he wanted Mr. Wilson to be out of the shop. ولو ان عايز انبه على حاجه، النقطه دي مش باينه في شابتر 1، ان احنا اللي بان قدامنا ان مستر سبولدنج عايز يخلي مستر ويلسون يشتغل تو هيلب هيم ويز هيز شوب. عشان ايه؟ يساعده. وحاجه تانية قال له ان الكونديشنز او الشروط بتاعت العمل كلها تنطبق عليه. هي هذا ريد هير، وكمان الوركينج اورز وير نوت ماتش، ساعات العمل مش كتيره، وحاجات كتير جدا تنطبق عليه. لكن احنا يمكن بالرؤيه عامه للقصه، حرص سبولدنج على ان مستر ويلسون يقبل يشتغل في المكان ده ايه بقى؟ هي wanted مستر ويلسون to be out of the shop. كان عايز مستر ويلسون يبقى بعيد عن المحل في وقت معين اللي هو قلنا between 10 and 2. Who wrote the red-headed league؟ قلنا سير آرثر كونان دويل. Why was there a lot of crime in England at the end of the 19th century؟ ليه انتشرت الجريمة في انجلترا في التوقيت ده؟ Because England was becoming rich and there were a lot of poor people. قلنا انجلترا كانت تتحول لدولة غنية، الناس انتقلت للمدينة، ورغم ذلك كان هناك فقر كثير او كثير من الناس كانت فقيرة. Do you think it was unusual that Mr. Ross gave Mr. Wilson the job؟ Why not؟ أسئلة بقى الكريتيكال ثينكينج المهمة. معناها هل تعتقد ان شيء غريب ان مستر روس اعطى ويلسون الوظيفة؟ هل كان شيء غريب ان هو يديله الوظيفة بسهولة كده؟ طيب احنا عارفين لما بنقول يس او نو بنقول الريزون. يس كان شيء غريب. ليه؟ Because Mr. Ross didn't test Mr. Wilson. لم يختبره. Or meet any other applicants. يعني ايه؟ يعني مستر دانكن روس اللي هو المانجر بتاع الريد هيدد ليج، المفروض ان هو كان رايح يتقدم للوظيفه دي ناس كتير. حتى احنا قلنا ان سبولدنج pushed past all the men who were waiting to apply for the job in order to make Mr. Wilson meet Mr. دانكن روس. يعني هو كان عايز حريص جدا جدا انه يخلي مستر ويلسون هو اللي يقتحم الصفوف ويوصل للمانجر ويقابله. طب هل بقى مستر روس قابل ناس تانية من اللي جايين يتقدموا دول؟ ما قابلش حد. يبقى اذا الموضوع غريب. فعشان كده لما يقول لي هل غريب انه يعطيه الوظيفه، اقول يس because اول حاجه he didn't test him، او ممكن نقول he didn't ask him about his experience، ما سالوش عن اي خبرات عنده ولا حاجه. and he also didn't يعني meet any other applicants، ما قابلش any applicants اللي هم متقدمين. Find an example in the story that shows that Mr. Holmes is a clever detective. طيب he worked out true information about Mr. Wilson by observing him. يعني المثال اللي يبين ان هولمز شاطر جدا انه استنتج معلومات عن مستر ويلسون by observing him. وبكده اعزائي الطلاب نكون قدمنا مع بعض النهارده، عملت لكم باك جراوند مهمه جدا
مقدمه مهمه عن القصه، عرفنا الاوثر والسيتنج والثيم والمناسبه اللي كتبت فيها القصه، وايضا شفنا اسئله ماتشنج، اسئله من الاسئله الهامه في الشابتر. Dear students, I enjoy being with you till we meet again. Goodbye and good luck.